كنحتجوا على هذا القائد ديال اهل الغابه. عام الاول عطانا النكيس 3 ايام، دروك دازت واحد 15 يوم من عام الاول درنا 24 ساعه. واش 24 ساعة بغات تكفي الاله ديال الصوندا تبلاصي فيها، تنكس فيها، اشنو دير؟ الغريز ديال الزيتون، غرستي الزيتون كيجي كينتفوا ليك. حنا قلنا ليه ودي حنا ولاد القانون وراه ولاد سيدنا، جي جيب لنا قرار باش ديال هذا النتف ديال الزيتون ومرحبا. قال لك لا، الزيتون ممنوع يتغرس. انا كيقول لي السيد العامل باش ننتف. ندير خدمته. كندير خدمة العامل. البني كي دار لينا، قلنا له ودي راه داز عندنا الزلزال العام الاول، راه تشق، راه 13 شهر دروك. قال لك اسيدي سيروا قادوا دواسه وديروا كروكيات ونعاونكم في الاصلاح. مشينا درنا كروكيات، درنا كل شيء، حطيناهم عندو، ما شفناش شي حاجة ولو حايط تبلط. علاش تتخسرنا انت؟ ما تخسرناش. كيزير علينا في الحفير تا كنطيبو، كيجي كياكلك منين بغا. ملي كطيب السماسيره كياكلوك منين بغاو، عاد خاصك تقضي الغرض. البير الحق 40000 ديال الكيس. البير ديال الكيس وصل 40000 ريال. الديار ديال 500 خدامين. انت من ذوي الحقوق، ما خاصكش تنكسي، كدير الاحتجاج ما خاصكش تنكس، خاصك تدرك وتسكت. كيبري علينا حنا باغي يشدنا في والناس اللي برانيين ما من ذوي الحقوق كيحفروا في البيار ديال 500 مباشره. شو علم من مدرقين، الله اعلم. ملي كتجي تهضر معاه كيقول لك انا كندير التعليمات ديال السيد العامل، والسيد العامل كيقول لي كاينه شي رخصه فيها 500 يخرجوا معانا. نديهم الواجب الداخليه. ملي تزير علينا الوقت جبنا لي بالريمات، جبتهم المكوار، جبتهم العمالة هنا مصورين، ها هما في التليفون. قلت لهم بيار عشوائيين. كنعيط للسيد رئيس الدائره، كنعيط للقايد، ما كيجاوبونيش. كنقول لهم ها البيار كيتحفروا، ها هما مصورين عندي هنا. كنقول ليه زيد اسيدي، انا ما خليتينيش نقضي غراضي. السيد حابسو عند كيس، مال هذا كيحفر عشوائي وفي الليل. كيقول لي ما كيجاوبكش. نهار الاخر ملي كتجي عنده كيقول لك القانون هذاك عنده القانون. اعطينا سيدي هذا القانون. هذا السيد راه جاري وانا مزيرني عند كيس وهو يا كيحفر. لا، كيقول لك اسيدي لا، هذاك عنده القانون. هو مع من غدير؟ كيزير عليك تطيب وكياكلوك كيما بغاو. شنو المطالب ديالكم نتوما دابا؟ حنا المطالب ديالنا وهما النكيس 24 ساعة ما كافياش. واش 24 ساعة تكفي؟ راه ما غتكفيش. راه الاله يلاه كتحبس في نهار ويلاه كيداروا لها الكريكات ويلاه كتقاد وعاد خاصك تنكس. هو لا، خاصها توقف من ساعة مول الصوندا كيجي كيبلاصي لك، كيقول لك راه مليون. الزيتون علاش تتنت فيه؟ لا كان شي قرار من عند سيدنا ولا من الداخلية يجيبوا لنا معاه. حنا تحت القانون ماشي فوق القانون. ما نكرسوش. حنا تحت القانون، تحت رجلين ديال القانون، ماشي تحت القانون تحت لا ينسى سيدنا. ولكن خاصو يجيب لنا قانون اثبات باش هاد الزيتون ما يتغرش ومرحبا نتفوا روسنا. البني دار لنا الشواهد قلت لك وما شناش شي حاجه. دارنا الشواهد راه شدينا. على 5 شهور هذه. هاد السيد هذا من الاوائل ديال الكيس. 30 عام. ها هو مصور ومصيفط للقايد. والبير مردوم، بغينا نقصو 5 شهور حنا كنتسنى لا. 5 شهور هو عطانا كيتسنى. الخدمة ودار. علاش؟ لا. خاصك لا. خاصك ما تنكسيش انت. قول لي، قول لي. خاصو يزير عليه باش يطيب وياكلو. قول لي النواب داعي، قال لي ساكن في ذاك الشيء. ياك سمعتي؟ أو قال لي حنا دعوة. دروك كنطالبوا غنشوفوا السيد العامل واش هذا القرار ويا راه دار. تسنى، واش هذا القرار، حنا بغينا نشوفوا السيد العامل واش هذا القرار نيت، واش العامل اللي كيقول ليه دير هذا الشيء يقول لنا كنخدم. ولا هو راسو. ها القيادات كلهم حدانا، زيد اي قيادة كاين كلشي اللي هي في القانون كاين. حنا راه كنشوفوا، حنا راه ولاد البلاد وعارفين وكلشي. راه الا عندنا القيادة دار ليها دولة وحدها، طيبنا، قتلنا، هلكنا، ما خلاش فينا باقي. النواب كيبيعوا ويشريوا اللي غادي كيما بغا. حيد حيد دوك انا زيد انت دوي ولا كتشوف المطالب ديالك هاد شنو هما. السيد اللي قال هاد السيد انا ما ناقش. بلاتي. الشراد بلاتي. هاد السيد اللي قال هاد السيد راه كله الكلام كاين. انايا بغيت ورقة التصرف، قالوا لي النواب سير تجيبي لنا القسمه. هاد طفل خويا عبد العالي هو في الطليان. هاد النواب سناو ليه الورقة في 2016، ما قالوا يجيب لا قسمه لا والو. ها هي فينا هي. حنا دوك انا وخويا بغينا نديروا ورقة التصرف، قال لك تجيبي لنا، جيبي لنا القسمه. مال هذا عبد العالي خويا هو الصغير من اللي جا عرم لكم في الطاليان عنده الفلوس، مال ما قلتوا لي جيب القسمه؟ ها هو العربي خلوق والنواب كلهم ها هما. شوفوا شوفوا البلاد ديال الشيعة هي تتباع، ها هي. تتباع. السيد تيجي براني يديروا لي ورقة تصرف مليون جوج وتيعطيو ورقة تصرف، ها هما خمسة ويشدوها ويبيعوها، يشتريها ب 30 مليون ويدوز عام ولا عامين ويبيعها 100 مليون. ها هما تيشدوا بها الملايين النواب ديال الغابة ديال النيان. وانا ملي مشيت لعندو القايد بغيت ندير لهم شي العيابس، دار من الصباح حتى المغرب وجرى عليا، حيت دوك النواب صحابو معاه في جنب. انا راه عندي حنو ما سمعتوش. باش جيت عنده. ها هما ها الوراق، شوفوا قراو. ها هما ثاني النواب. قال لي ما تدخليش للقياده. يلا. ما تدخلش، واش القيادة ديال انا حاضر والله ما خلاه يدخل. هو قلت له ودي هاد القيادة راه كانت ديال سيدنا وعاطيك باش تخدم المواطنين، ما تجريش عليا انا. قال لي انت غادي نمنعك من القيادة، ما تدخلش لها. ولا بغيت تجي القيادة تضل من الصباح حتى المغرب. انا راني جيت عندك باش حتى المغرب هو ساد عليه. جيت عندك باش تفاصل ليا. يضرب في القوار، روح شومه هادشي. مرا ما جاية ما صايبه باش تركب في الظل من الصباح حتى العشية وتمشي ولا دوز 30. سيري بحالك، راه لا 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 كذبت. سيروا شوفوا وسيروا شوفوا، ما عندناش باش استعمل المطالب ديالك انت استعلى باش كطالب. خايب هادشي. المطالب ديالي انايا عندي البرواك 6 شهور هذه، والزيتون عنده 30 سنة وما بغاش يخليني ننقص. علاش؟ المطالب ديالي انا ونوض النواب داروا قرار على الدار اللي ساكن فيها انا، قرار نيابي على الدار اللي ساكن فيها، واولاد الدوار كيسمعوا. راه شاهده قبيلة شاهده. بلادو ساكن. هادو النواب، والنواب اللي كيحكموا عندنا حنا في القيادة ماشي صحابو. هما الدياب المفترسة ديالو هو الدياب المفترسة ديالته، هو ثلاثة اللي كيحكموا عندنا في القيادة. كيحوزوا ليه هو. ثلاثة. وداير راسو درويش وهي تجي من تحتها. شكرا.